السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد. الفيديو اللي قبل كنا خدمنا على الفلتر باس با بروميير اوردر. دابا الفلتر باس او بروميير اوردر. دونك غادي نخدموا على شكل تمرين. دونك كما كتشوفوا عندنا هنا السيركوي ديال الباس او دو بروميير اوردر. دائما لي كيستيون راه لي ميم كيستيون. La question A, c'est établir le circuit en régime complexe. Après, calculer le gain de montage en régime complexe et calculer GDB ou la phase. Et la quatrième question, c'est tracer le diagramme de bord. Donc, أول سؤال établir le circuit en régime complexe. Donc, خصنا نكتبوا هذا السيركوي en régime complexe. يعني غادي نردوا هذا لامبيدونس ديالو وهذه لامبيدونس ديالها. Donc, en complexe. Donc, غنخدموا هكا. Première question. Si établir le circuit en régime complexe. Donc, قلنا l'impédance ديال ZC هكا. وهنايا كتكون عندنا l'impédance ديال الريزيستانس ZR. هذا. دونك وهنايا tension d'entrée VE وكنديرو هادي ديال الكومبلكس. وهنايا tension de sortie كنديرو VS. مزيان. هذا هو لو سيركوي اون كومبلكس. يعني كنردو دوك لي بارامتر لامبيدونس زد سي و زد ار. بيان سور كنديرو افيك زد سي ايت ايغال 1 sur جي سي اوميغا اي زد ار ايت ايغال ار. مزيان حتى لهنا مزيان. دونك لا كيسيون 1 سي هي هادي. دونك لا كيسيون 2 قال لك كالكولي لو غان دو مونتاج اون ريجيم كومبلكس. يعني نحسبوا لو غان اش دو جي اوميغا ايت ايغال في اي سور في او. دونك دائما غادي نستعملوا ديفيزور لا ميثود ديال ديفيزور دو طونسيون. دونك دابري loi de diviseur de tension, loi de diviseur de tension. اش كيقول لنا هو tension de sortie VS est égal la résistance اللي هنايا هي ZR على ZC fois ZR زائد ZC زائد ZR fois non tension d'entrée VE. هذا هو ديفيزور دو طونسيون. دونك اشنو طالبين منا حنايا لو غان دو مونتاج اللي هو طونسيون دو سورتي على طونسيون دونطري. دونك في اس سور في او est égal ZR sur ZC plus ZR. دابا غادي نجيو غير نعوضو. ZR هي R وهنايا 1 sur GC اوميغا plus R. مزيان. دونك دابا هنايا غير غادي نوحدو غنديرو توحيد المقام باش نقادو داكشي. دونك كتعطينا في اس سور في او ايت ايغال ار على هنايا المقام واحد ديالنا غادي يكون هو جي سي اوميغا. هنايا هي 1 بلس جي ار سي اوميغا. درت غير توحيد المقام هنايا. دونك هذا غادي يطلع لينا الفوق غتولي هي جي ار سي اوميغا sur 1 plus G R C اوميغا. حتى لهنا مزيان. دونك هذه هي اش. دونك مازال ما ساليتش ليكسبرسيون. اشنو قلنا لا بولساسيون دو كوبور اوميغا سي كتساوي هي 1 sur R C. يعني دونك غادي نديرو اون بوز اوميغا سي est égal 1 sur R C. دونك R C هنا اش كتعطي هي 1 sur اوميغا سي. مزيان. دابا غادي نجيو غنعوضوها في ليكسبرسيون ديالنا فيما كانت ار سي غنعوضوها ب 1 سور اوميغا سي. دونك كتعطينا في اس سور في او اللي هي اش دو جي اوميغا ايغال دونك جي دو اوميغا سور اوميغا سي. متفقين معايا؟ دونك 1 زائد جي اوميغا على اوميغا سي. عوضنا ار سي ب 1 سور اوميغا سي. دونك اوميغا على اوميغا سي. دابا غادي نديرو واحد اون بوز اخرى. دونك غنديرو اون بوز واحد اكس كتساوي هي اوميغا على اوميغا سي باش نلقاو ليكسبرسيون الفينال. الوغ اش دو جي اكس
est égal هي gx على 1 زائد gx. هذه هي la réponse ديال la fonction de transfert ديالنا ديال السؤال 2. مزيان. دابا غادي نشوفوا la question 2. La question 2 c'est la question 3. Calculer le GDB et la phase. Donc غنحسبوا GDB و la phase. غادي ناخذ ورقه هنا باش يبقى قدامي l'expression. Donc GDB, la question 3. GDB est égal 20 log de module de H de Gx. هكا مزيان. Donc H de Gx راه لقيناها هي 20 log de Gx على 1 plus Gx module donc log de A sur B هي log de A ناقص log de B donc est égal 20 log المنظم ديال Gx ناقص 20 log ديال 1 plus Gx. مزيان. المنظم ديال Gx هي غاسين x au carré الكاري مع الغاسين غيمشي تبقى لينا هي 20 log de x. مزيان. المنظم هي لا غاسين ديال لا بارتي ريال او كاري زائد لا بارتي ايماجينير او كاري. فهاد لوكا ما عندناش لا بارتي ريال دونك غير لا غاسين ديال لا بارتي ايماجينير او كاري يعني غاسين دو اكس او كاري الكاري مشى مع الغاسين تبقى لنا غير اكس. جي دي بي هنا ناقص 20 لوغ ديال غاسين دو 1 او كاري بلس اكس او كاري. متفقين معايا؟ الغاسين راه على بويسونس 1 دومي يعني غنهبطوها لهنايا تعطينا 20 على 2 هي 10 دونك جي دي بي est égal 20 log de x ناقص 10 log de 1 plus x au carré. هذا هو جي دي بي ديالنا. سهل لا ميثود سهله. دابا غادي نحسبوا لقينا جي دي بي. دابا غادي نحسبوا لا فاز في la phase est égale هي l'argument ديال h de g de x. هذه هي la relation. Donc est égal l'argument de h g de x اللي هي gx على 1 plus gx. L'argument de a sur b هي l'argument de a ناقص l'argument de b. نفس la méthode ديال logarithme. Donc هي l'argument de gx moins l'argument de 1 plus gx. تلهنا مزيان. l'argument ديال gx شنو هي l'arc tangente la partie imaginaire على la partie réelle. هنا لو هنا هي x la partie réelle هي 0 ما عندناش ناقص الارك tangente ولكن في هاد لوكا عندنا دونك هي x على 1. متفقين معايا؟ دونك هنايا اكس على 0 راه لانفيني والارك طونجونت ديال لانفيني شحال كتساوي هي بي سور 2 راه ديجا درناها في لي ليميت هي بي سور 2 ناقص عقلوا عليها ديما الارك طونجونت ديال لانفيني راه كتعطينا بي سور 2 ناقص الارك طونجونت دو اكس. هذه هي لا فاز ديالنا. دونك احنا جاوبنا على لا كيسيون لا كيسيون 3 اللي هي فيها جي دي بي ولا فاز. دونك ليكسبرسيون ديال جي دي بي و ليكسبرسيون ديال لا فاز. دابا غادي نشوفوا لا كيسيون 4 سي تراسي لو دياغرام دو بود. دونك نشوفوا كيفاش نتراسيو هذا الدياغرام. لقينا جي دي بي ولقينا لا فاز دونك غيبقى لنا دابا غير لي كورب ريال و لي كورب اسامبتوتيك ونتراسيو الدياغرام ديالنا. Donc la question 4 diagramme de Bode. Donc اول حاجه غادي نديرو l'étude de GDB courbe réelle ou courbe asymptotique ou l'étude ديال فين les courbes réelles ou courbe asymptotique. Donc pour GDB غادي نديرو courbe réelle يعني نحسبوا les limites ديال GDB. Donc la première la limite de x tend vers 0 de GDB égale limite de x tend vers 0 GDB شحال لقينا فيه قبيله لقينا 20 log de x ناقص
10 log de 1 plus x au carré. مزيان. دونك ليميت في x طون فيغ 0 الا عوضنا هنايا x طون x بزيرو غتبقى لنا لوغ واحد راه 0 واللوغاريتم دو 0 راه موان لانفيني دونك كتساوي لنا موان لانفيني. دابا غادي نشوفو لا ليميت دو x طون فيغ 1 دو جي دي بي ايغال ليميت دو x طون فيغ 1 ديال 20 لوغ دو 1 دو x ناقص 10 لوغ دو 1 بلس x او كاري. يعني اللوغ في ثاني نعوضوه بواحد. الا عوضنا هنايا اللوغ واحد راه 0 مشات هادي هنايا واحد زائد واحد جوج دونك كتبقى لينا ناقص 10 فوا اللوغ دو جوج غتعطيكم هي ناقص هنا ما نساوش ناقص 3 ديسيبل. اللي حسبتوها بالكالكولاتريس 10 فوا اللوغ دو جوج هي ناقص 3 هي 3 مع الناقص هي هنايا. دابا نحسبوا الليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني دو جي دي بي ايغال هي لا ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني 20 لوغ دو اكس ناقص 10 لوغ دو 1 بلس اكس او كاري. مزيان. نجيو هنا نحسبوا اللوغ في بلس لانفيني راه بلس لانفيني هنايا بلس لانفيني مع الموان بلس موان لانفيني راه شكل غير محدد دونك خصنا نكتبوها نسامبليفيو باش نشوفوا شي طريقه اللي تخرج لنا بها هاد الفورم نحيدوا هاد الفورم انديتيرميني. دونك ايغال ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني 20 هنايا باش نردها ل 20 باش دونك نديرها بشويه باش تفهموا 20 لوغ دو اكس ناقص 20 بحال غادي نرجع للور كما درت قبيله فاش كنحسب جي دي بي غنرجع دابا للور يعني 20 غنرد ديك مقسومه على جوج اللي قسمت عليها نردها هنايا لوغ دو 1 بلس اكس او كاري لو تو على بويسونس 1 دومي اللي هي غاسين. مزيان. دابا اللوغ هادي الا عملت ب 20 تبقى ليا اللوغ دو اكس ناقص اللوغ ديال هادشي يعني اللوغ دو ا ناقص لوغ دو بي هي اللوغ دو ا على بي كما قلت لكم بحال غنرجع للور. دونك ايتيغال ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني 20 لوغ دو اكس على غاسين دو 1 بلس اكس او كاري. متفقين معايا؟ دونك دابا اش غادي نديرو هنايا غنعملو هنايا باكس حيت باقا فورم دانديتيرميني. دونك ايتيغال ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني 20 لوغ ديال اكس على هنايا غنعمل غاسين بشويه نديرها كاع واحد على اكس او كاري زائد واحد. متفقين معايا؟ دونك يتساوي الا خرجنا اكس او كاري لداخل ديال الغاسين تولي اكس وغنختزلو باكس اكس غتبقى لينا هي ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني 20 لوغ ديال اكس على اكس غاسين دو 1 سور اكس او كاري بلس 1. متفقين معايا؟ خرجت اكس من الداخل ديال الغاسين مع الكاري غيمشي تخرج اكس دونك نختزل دابا بهادي غتبقى ليا هي واحد على هادشي كامل. دونك ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 20 لوغ دو 1 سور اكس غاسين دو 1 سور اكس او كاري بلس 1. دابا نجيو نحسبو واحد على لانفيني صفر دونك كتبقى ليا هنا غاسين واحد على واحد راه واحد واللوغ ديال واحد 0 دونك الليميت هادي كتعطينا صفر. فهمتوا كيفاش حددنا الليميت ديال هادي؟ دونك دابا غادي نشوفوا لا كورب اسامبتوتيك ديال هادي ديال جي دي بي. لا كورب اسامبتوتيك ديال جي دي بي دونك نشوفوها في اكس تري انفيريور ا 1 دونك نحسبوا جي دي بي في اكس ايتيغال 10 على بويسونس موان 4 ناقص جي دي بي دو اكس ايتيغال 10 على بويسونس موان 5. مزيان. غنرجعوا ليكسبريسيون ديال جي دي بي وغنعوضوا اكس ب 10 اس ناقص 4 لا فالور اللي عطات لينا كنحطوها ناقص ونمشيو ناخذوا عاوتاني هادي نعوضوها في جي دي بي لا فالور اللي عطاتنا نحطوها دونك كتعطيكم هي 20 ديسيبل اللي حسبتوها بالكالكولاتريس. نشوفوا عاوتاني في اكس تري سوبيريور ا 1 دونك جي دي بي ديال اكس ايتيغال 10 على بويسونس 5 ناقص جي دي بي دو 10 على بويسونس
4. نفس لا ميثود غتمشيو تعوضوا فيما كانت اكس عوضوها ب 10 أس 5 وعاوتاني 10 أس 4 ونقصوا هادو من هادي غتعطيكم 0. ديروها بالكالكوليتريس غتحسبوها تلقاوها هكا. دونك دابا سالينا ديال جي دي بي غنمشيو لديال في. دونك غنديرو هنايا عاوتاني étude دو في، يعني غنديرو كورب غيال كورب اسامبتوتيك حتى هي كورب غيال ديال في هكا. دونك غنحسبوا لي ليميت دو اكس طون فير 0 de phi est égal la limite de x tend vers 0 في لقينا فيها هي بي سور 2 نشوفوها هي في كدو هي في بي سور 2 ناقص الارك طونجونت دو اكس هي ليميت ديال بي سور 2 ناقص الارك طونجونت دو اكس. دونك غنعوضو دابا بالزيرو الارك طونجونت ديال الزيرو راه صفر دونك غتبقى لنا هي بي سور 2. مزيان عقلوا عليهم هادو ديال لارك طونجونت في الزيرو وفي لانفيني عقلوا عليهم. في الزيرو كتعطينا زيرو في واحد كتعطينا بي سور 4 وفي بلس لانفيني كتعطينا بي سور 2. كتبوهم في الورقه كتبوهم مورا الدفتر فين كتراجعوا باش تبقى ديما تشوفهم مع الوقت غادي تعقل عليهم. دونك هادي ليميت دو اكس طون فيغ 1 دو في كتساوي دونك غادي نحسبوها في واحد هي لا ليميت de x tend vers 1 ديال pi sur 2 moins arc tangente de x. donc l'arc tangente في واحد قلنا هي pi sur 4 غتعطينا هي pi sur 2 moins pi sur 4 راه est égal pi sur 4. مزيان donc دابا غادي نشوفوا عاوتاني la limite de x tend vers plus l'infini de phi هي limite de x tend vers plus l'infini ديال pi sur 2 moins arc tangente de x يعني هي بي سور 2 l'arc tangente ديال x بلس لانفيني قلنا هي بي سور 2 يعني ناقص بي سور 2 دونك كتعطينا 0. هادو هما لي كورب غيال ديال في. نشوفوا دابا الكورب اسامبتوتيك كورب اسامبتوتيك نفس لا ميثود حتى هي غنشوفوها في x très inférieur à 1 donc في 10 à la puissance moins 4 ناقص في 10 à la puissance moins 5 donc est égal غادي ترجعوا للإكسبرسيون ديال في اللي هو بي سور 2 ناقص لارك طونجونت دو اكس غتحسبوها عوضوا الارك طونجونت دو 10 ناقص 4 داكشي اللي عطاتكم تحطوه هنا وعاوتاني ديال ناقص 5 ونقصوا هذه من هذه تعطيكم هي بي بالنسبه لهذه بي سور 2 moins بي سور 2 est égal تقريبا ايكال 0 هذه وفي x très supérieur à 1 donc في 10 à la puissance 5 moins في 10 à la puissance 4 نفس لا ميثود حتى هي غتعوضوا ب 10 أس 5 وتنقصوا منها 10 أس 4 غتعطيكم هذه 0 وتا هذه 0 دونك هي 0. هادو هما لي كورب غيال و لي كورب اسامبتوتيك ديال جي دي بي وديال لافاز. دابا بقى لينا الحاجه الاخرى اللي غادي نديروها هي التراساج. دونك راه لقينا النقط ديالنا لقينا كلشي دونك غنبقاو دابا غير نرسمو الجراف. واحد الخطا في الكورب اسامبتوتيك ديال جي دي بي الا رجعتو في الانترفال ديال اكس تري انفيريور 1 عاودت حسبتها بالكالكولاتريس لقيت راه ناقص 80 ماشي 20 ناقص 80. المهم تاكدوا من الحساب ديال هادشي دونك راه ناقص 80 ردوا البال انا راه غلطت في الحساب دونك ناقص 80 صحوها. دونك دابا غادي نجيو نطراسيو كما كتشوفوا هنايا حطيت لي دياغرام عاد دابا غادي نجي نحط لي النقط اللي لقيت. دونك اول حاجه غنبداو بالجي دي بي الليميت اللي لقينا في اكس طون فيغ 0 ديال جي دي بي في الزيرو شحال لقينا فيها لا كورب غيال ديال جي دي بي هي في الزيرو لقينا فيها موان لانفيني دونك في زيرو لقينا فيها موان لانفيني دونك لا كورب غادي تجي من التحت من موان لانفيني يعني من هنا هي النقطه الاولى. في اكس ايكال 1 شحال لقينا فيها ناقص 3 ديسيبل دونك نحطوها هنايا موان 3 وهنايا دونك هنايا النقطه 2 مناش غدوز لا كورب. مزيان وفي اكس طون فيغ لانفيني لقينا فيها 0 دونك لانفيني لقينا فيها 0 دونك راه 0.
اذا انا اش غادي نديرو دونك لا كورب ديالنا غتجي من موال لانفيني بحال هكا وغادي دوز على هاد النقطه وغتمشي للزيرو ها هي غتكمل هكا. دونك نتوما رسموا مزيان. المهم لا ميثود راه عرفتو فهمتو كتجي من موال لانفيني دوز على النقطه 1 وفيغ زيرو هي غدا كتبقى كونستانت هكا. وبالنسبه لا كورب هذه هي كتسمى كورب غيال. بالنسبه للكورب اسامبتوتيك قلنا ديما كنحددوها في جوج ديال لي ماجال ديال اكس تري انفيريور ا 1 و اكس تري سوبيريور ا 1. دونك في اكس تري انفيريور ا 1 شحال لقينا فيها راه صحتها دابا لقينا فيها ناقص 80 ناقص 80. دونك مثلا غادي تكون عندنا ناقص 80 هنايا ناقص 80 وفي دونك من في هذا الانترفال ناقص 80 والانترفال اكس تري سوبيريور ا 1 0. دونك غتبقى كونستانت. دونك غادي تجي لنا لا كورب بحال هكا غتجي هكا حتى لهنا وغتبقى غدا كونستانت حيتاش الزيرو كتساوي في هذا في الانترفال زيرو يعني غتبقى غدا هكا كونستانت. هذه هي لا كورب اسامبتوتيك وهذه لا كورب غيال. نفس الشيء بالنسبه لافاز حتى هي. دونك غادي ناخذوا الكورب الغيال اللي هو الاولى ديال لافاز. دونك في اكس طون فيغ زيرو لقينا فيها بي سور 2 دونك غتكون عندنا هنايا بي سور 2 يعني 0 بي سور 2. دونك الديبار ديال لا كورب غتكون من هنا. وفي واحد لقينا فيها هي بي سور 4 دونك غتكون عندنا بي سور 4 هنا. دونك تعطينا هنايا هذه هي لا دوزيام نقطه اللي غدوز عليها لا كورب. والاخرى بلس لانفيني عطاتنا 0 يعني بلس لانفيني عطاتنا 0. دونك لا كورب ديالنا غتكون جايه بحال هكا غتكون جايه هكا غادي تجي من هنا وغتم غدا حتى لهنا صافي غتكون غدا للزيرو اللي لقينا في التمرين. هذه هي لا كورب غيال. المهم نتوما ملي تكونوا ترسموا قدوا الرسم ديالكم وديروا له لي كولور وكل كورب سميوها. هذه كورب غيال وهذه كورب اسامبتوتيك. هذه كورب اسامبتوتيك. نفس الشيء بالنسبه لهذه هي دي لا كورب غيال. دابا غادي نشوفوا لا كورب اسامبتوتيك ديال لا فاز. في هذا الانترفال دائما اكس تري انفيريور ا 1 شحال لقينا فيها 0. دونك هذه سهله لقيناها فيها 0 دونك غتبقى تكون كونستانت هكا. وفي هذا الانترفال ديال اكس تري انفيريور تري سوبيريور ا 1 عفوا يعني لقينا فيها حتى هي 0. دونك غتكون على الشكل هكا. سمحوا لي درت باللون نفس اللون. دونك غتكون هكا وغادي تجي هكا تبقى كونستانت حيت اي تيغال 0 في لي دوز انترفال مزيان. دونك هذه هي لا كورب غيال ديالنا ولا كورب اسامبتوتيك. دونك نتمنى طولت عليكم في الفيديو حيت راه التمرين راه كما كتشوفوا راه فيه الخدمه بزاف. نتمنى تكونوا فهمتوا وما تنساوش ديما لي لايك ولي كومونتير باش نعرف راكم غاديين معايا وكيوصلكم الميساج ديالي. بون كوراج. شكرا.